بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي، النهاردة هنقدم يا بنات وصفة لتكثيف وتطويل الشعر، وكمان بتعمل على تسريع النمو ولمعان الشعر. الوصفة بتاعتنا دي يا بنات جميلة جدا جدا ومكوناتها طبيعية. حبايبي، في أسباب كتير جدا جدا بتسبب تساقط الشعر. منها يا بنات التقدم في السن، برضه من العوامل اللي هي بتخلي الشعر يتساقط. ضعف الجسم، يعني لو كان عندك نقص في الفيتامينات والمعادن اللي بتكون ناقصة في جسمك، يعني الأنيميا من أكتر برضه الأشياء اللي هي بتنزل الشعر. الرضاعة، الحمل، كل العوامل دي يا بنات بتأثر على الشعر وبتخليه يتهالك ويتساقط. الوصفة بتاعتنا دي بتسرع نموه وبتحفزه على النمو وبتطول، وكمان بتخليه لامع يا بنات وجميل جدا. وصفة جميلة وممتازة ومغذية لشعرك، ومكوناتها كلها طبيعية إن شاء الله. عندنا أعشاب، الأعشاب دي يا بنات أعشاب طبيعية جميلة، هنستخدم منها زيت، هنطلع منها زيت طبيعي. الزيوت الطبيعية من أجمل الأشياء اللي هي بتخلي الشعر ينمو بسرعة. اول حاجه عندنا الروزماري او اكليل الجبل يا بنات، من الحاجات المعروفه اللي هي بتحفز على نمو الشعر وبتعمل على اطاله الشعر. الروزماري جميل جدا، بنستخدمه في المطبخ بتاعنا، بتجيبيه من عند العطار. بتجيبيه اعواد زي ما بالشكل ده، وبتطحنيه علشان يصير معاكي بودرة في الوصفة بتاعتنا. تاني مكون عندنا هو يا بنات اوراق السدر او النبق. جميلة جدا جدا يا بنات للشعر، ومن العلاجات اللي في السنة النبوية، معروفة ان هي بتعالج امراض كتير جلدية وبتفتح البشرة، وليها يعني مزايا عديدة، ولكن هنا للشعر جميلة جدا جدا، بتحفز على النمو وبتمنع التساقط وبتساعد على انبات الفراغات اللي بتكون في الشعر. طبعا عندنا المكون اللي ما بيخفاش على حد، الحنة يا بنات. الحنة من العلاجات الجميلة جدا اللي مستخدمة في العصور القديمة، كانت بتستخدم عندنا في العصور الفرعونية للزينة ولتطويل الشعر ولتكثيفه ولعدم تساقطه. فهي بتعمل على تقوية الشعر، فهي هايلة جدا جدا للشعر عموما. هنستخدمهم ازاي علشان نعمل منهم زيت يا بنات؟ بتجيبوا اي نوع زيت انتوا حابين تستخدموه او بتستعملوه، او بتحسوا ان شعركم ممتاز عليه. انا دايما بفضل يا بنات في استخراج او عمل اي زيت بستخدم زيت الزيتون، ولكن اذا ما كانش متوفر عندك وحابة تستخدمي اي زيت تاني مفيش مانع. يعني لو عندك زيوت الطعام زي زيت دوار الشمس او زيت الذرة، ممكن تستبدليه وتستخدميه، هيدي نتيجة جميلة جدا. انا كان عندي يا بنات هنا عاملة معاكم زيت الروزميري او اكليل الجبل، اللي هو ده يا بنات كنا عملناه قبل كده مع بعض اهو. جميل جدا على تحفيز قلنا الشعر على النمو، بينشط الدورة الدموية وبيحفزها على النمو. هاخد الزيت نفسه ده زي ما انتم شايفين اهو في البطرمان، وهحط عليه المكونات بتاعتنا. طبعا انا طاحنة هنا، خدت معلقة منه مطحونة وحطيتها زي ما انتم شايفين كده اهي يا حبايبي. هوريها لكم معاكم كده. ده الروزماري او اكليل الجبل اهو. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. لسه انا سايباه في الزيت. بتضيفي، بيكون مطحون، بتضيفي عليه معلقة من نبات السدر. بسم الله الرحمن الرحيم. بنضيفها بالشكل ده، ناخد معلقة كبيرة كده وبتضيفيها. وكمان بتاخدي معلقة من الحنة. الحنة يا بنات جميلة جدا جدا لو تضيفوها على الزيوت بتاعتكم. اولا هي بتقوي الشعر يا بنات وبتمنع التساقط بتاعه، وكمان بتخليش الشعر يشيب بسرعة، بتعمل على تلوينه. لكن هنا مع الزيت هيكون اللون ضعيف، مش هيكون قوي الا انها هتحطيها بمقدار معين. بتقلبيهم كده، بيتخلطوا. هو هيترسب يا بنات. عموما كل المكونات العشبية اللي حطيناها دي هتترسب في الزيت، هتكون في القاع بتاع البرطمان. هتقفلي البرطمان وترجيه كويس لغاية ما بيصير عندك
الكل متجانس بالشكل ده. بتسيبي البرطمان ده بتلفيه في كيس اسود، وبتحطيه في ركنة مظلمة في المطبخ أو في أي مكان لمدة كام يوم كده، يومين 3 4. وبعد كده ليه لما بتستخدميه الزيت بتاعنا. الزيت يا بنات، هقول لك ازاي بتستخدميه. ليه طريقتين، انت الطريقة اللي تريحك استخدميه بيها. أول طريقة هي انك انت بتكوني غاسله شعرك ومجففاه، وبتاخدي الزيت ده وبتحطيه على الفروه بتاعه الراس يا بنات مع التدليك. قلنا التدليك ده مهم جدا، بينشط الدوره الدمويه بتاعه فروه الراس. وبعد كده بتنزليه على الخصولات بتاعه الشعر. احنا عايزين الشعر يتغذى من المنابت لحد الاطراف من الزيت بتاعنا ده يا بنات. لما بينزل على الاطراف بتاعه الشعر طبعا بياخد كل الخلاصه بتاعه الزيت يا بنات. احنا عايزين الشعر يستفاد كله، مش بس الفروه بتاعه الشعر، لانه هو بيعمل على تنعيم الشعر. بعد كده بتسيبيه على شعرك لمدة ساعتين بس. بتلبسي عليه طاقية بلاستيك اللي هو البونيه البلاستيك او كيس بلاستيك يا بنات، وبتربطوه بإشارب وتسيبيه لمدة ساعتين الزيت عليه علشان يتغلغل في الفروة ويغذي الشعر وينشط يا بنات الفروة بتاعت راسك. وبعد كده بتغسليه الغسيل العادي بتاعك بالشامبو. اول حاجه بتغسله بالميه يا بنات كده الشعر، وبعدين بالشامبو اللي انت معتاده تغسلي بيه، وبعد كده بتدهني اي مرطب او دهان انت حابه تدهني. اما الطريقه الثانيه يا حبايبي، طبعا الوصفه الاولى او الطريقه الاولى دي يا بنات بتعملوها مرتين بس في الاسبوع، بتديكي ان شاء الله نتيجه ممتازه. اما الطريقه الثانيه هو انك انت بعد ما هتصفي الزيت ده، طبعا احنا في الطريقه برضو الاولى بنصفيه يا بنات. بعد ما بتصفيه بتاخدي الزيت بتاعك، يا اما بتضيفيه على زيت الشعر اللي انت حابه تدهني بيه شعرك، او بتستخدميه هو كزيت مرطب وكدهان عادي لشعرك، بانك انت بتدهنيه على شعرك كله من الجذور للاطراف، وبتسيبيه على شعرك من غير اي غسيل ولا اي حاجه. بس ما بيكونش غزير قوي يا بنات، لكن في الوصفه الاولى بتغزري على قد ما بتقدري بتحطي، لانه بتسيبيه لمده ساعتين بس. لكن في الوصفه الثانيه بتدهني الدهان اللي هو الترطيب والتلميع لشعرك العادي. لان كتر الزيت لو زاد على شعرك وقعد فتره طويله بيغلق المسام بتاعه الشعر، وده احنا مش محتاجينه. بالعكس احنا محتاجين تفتيح المسام دي علشان تغذي الشعر بتاعك. بتدهنيه الدهان على العادي وبتسيبيه وما بتغسلهوش غير لغايه ما انت بتاخدي الشاور العادي بتاعك وبتغسلي شعرك، لان بتستخدميه هنا كاي دهان انت بتدهنيه على شعرك. كمان حبايبي لو حابه تعززي الوصفه بتاعتنا ممكن تحطي فص او فصين من التوم تقطعيهم وتضيفيهم للزيت بتاعنا. الزيت طبعا التوم يا بنات تحفه تحفه للشعر لانبات الفراغات وتحفيز الشعر على النمو. لكن لو ما كنتيش حابه ريحه التوم، التوم يا بنات قوي جدا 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 في انبات الفراغات بتاعه الشعر. لكن لو مش حابه ريحته بتكتفي بالزيوت بتاعتنا، وممكن تستبدل التوم بحبات القرنفل. القرنفل ريحته طيبه وبيدي برضو نتيجه زي التوم يا بنات، بيحفز الشعر على النمو وعلى تطويل الشعر، بس انه بيحصل جفاف لما بتحطي القرنفل لوحده. لكن مع مجموعه الزيوت دي ان شاء الله ما هيحصلش اي جفاف لشعرك. اتمنى يا بنات ان الوصفه تكون حبايب قلبي سهله وبسيطه وعجبتكم حبايبي. وان عجبتكم تابعونا يا بنات على القناه، وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناه واللايك والشير. واستودعكم الرحمن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احبكم في الله. ماما نجوى.